اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم عندنا دار سكن 120 متر، كربلاء المقدسة، قضاء الهندية، طويريج، حي الجمعية. هسه مثل ما قاعد تشوفون هذا طريق الشط، شارع عرضه 6 مترات. هذا البيت واجهيته، بيت كلش مرتب وجديد، تسليم مفتاح. هذا هنا عندنا مدخل للمطبخ، ها هنا الكهربائيات كلها جديدة، بيت جديد يستوى مبني. هنا عندنا مكان مال حديقة. هذا مدخل الاستقبال، الاستقبال مالته كلش كبير، 7 في 4. البيت جديد يراد له بعد غسيل، ترتيبات، استوى كمل البناء. أرضية كاملة، شبابيك، الجام كله كامل، حزم سيراميك. عندنا هذا المطبخ مغلف سيراميك للسقف. بيت كامل من كل شي، تجيب غراضك وتقعد مباشرة إن شاء الله. مثل ما قاعد تشوفون شغل درجة أولى. هاي الأبواب فشي مرتبة. عندنا هذا الدرج، هذا هنا باب الاستقبال الثانية. هنا عندنا غرفة ومنور ومجمع صحيات صايرة خلف الدرج، واكو مكان مال غسالة هم نفس الشي. هسه هذا باب الاستقبال الثاني، دخلك على الاستقبال. يا الله، عندنا هاي الغرفة تقريبا أبعادها 4 في 4.5. هاي شباكها على المنور، هذا منور وبصفه مجمع الصحيات، وعندك مكان مال غسالة يصير هنا جوا مباشرة جوا الدرج. هذا الدرج هم كامل كله تغليف. عندنا فوق غرفتين وجوا غرفة وصالة واستقبال مطبخ وصحيات. الغرفتين فوق واحدة على كبر المطبخ وواحدة على كبر الاستقبال. هذا شباك على المنور. عندنا هذا السطح، البيت كله مقير كامل. هذا السطح الناصي، وهذا عندك درج للسطح العالي، هذا الفوق مباشرة، ستارة كاملة فوق كلها. هاي الغرفة كبيرة على كبر الاستقبال، هم تصير 4 في 7. هذا الباب على البلكونة الخارجية. عندنا هاي الغرفة الثانية تصير أبعادها نفس أبعاد المطبخ، 3.5 في 4. شغل جديد، درجة أولى، تسليم مفتاح مثل ما قاعد تشوفون. منطقة هادئة ومرتبة إن شاء الله، وسعره 58 مليون بس.